دابا السبب ديال هادشي اللي توقع، هادشي اللي طاحوا الجدران وطاحوا السكوبا وزلقوا السكوبا وزلق هادشي، هو تيتسمى هو دار السمار من فوق من هادشي، والدار لا تستحمل، لا تستحمل داك الثقل اللي دار، لا تستحمل يا عباد الله. واش كاينه شي دار عندها عهد قديم، عندها بناء قديم، عندها ياجور قديم، بناء قديم وفي وسطها البير وفي وسطها كلشي، ودار فيها الميديتي ناديه كلها هي ناديه. راه هادشي انا راه بغيت عليا عباد الله، انا هادشي راه بغيت عليا، راه كنحملهم لا هو لا هما المسؤوليه. هادشي راه انا بغاو يقتلني، راه حكموا عليا بالاعدام، راه انا حكموا عليا في اخر المطاف، داروا حتى هي حكموا عليا بالاعدام. الاعدام راه هو هذا اللي حكموا عليا به، ما درت لا فيديو ولا بالعود. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، ما درت لا فيديو ولدي لا بالعود تحكموا عليا بالاعدام، ما داروا معايا حتى شي حل. عامين ونص هادي وما تيطلعوا فيا وتيهبطوا وما تيتفلاو عليا، لا هما لا هو، وما داروا معايا حتى شي حاجه. والسبب اللي وقع لي المنزل ديالي كما تنقول لك راه باين القضيه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. انا السيد الزقاغي، يعني بالغنية الزقاغي، الساكن حي هنا ضربة واحد الرقم 11. المشكل اللي عندي يا ولدي وهو السي، انا في ساكن هنا في الطبق السفلي، الجار ديالي ساكن في الطبق العلوي. يدخل هذاك البرنامج الاستهلالي للدور الاعلى للسقوط، المنازل للدور الاعلى للسقوط عفوا، دخل على اساس انه دخل على الهدم، انه بيهدموا ليه ويهزوا ليه التراب ويشرع في البناء من عندي من التحت، يبدا بالسواري عاد يبدا يبني. ناض هو دخلوا على هذاك البرنامج ديال سيدنا الله ينصرو، قبت الفلوس، ما هدم ما هز التراب، ما دار حتى شي وحده فيهم. خلط خصها الغياب ديالنا ما كناش انا والزوجه ديالتي، لانه ان الزواج ديال انا والسيده الزواج ديال 30 سنه ما جابش الله الاولاد، الحمد لله والشكر لله، ما كاينش اللي قبل الدار. مات بات الزوجه ديالتي قعدنا تما في البلاد داكشي بغينا نقولو. ملي جينا لقينا السيد قلنا بارك شي شهرين هكا البلاد كاينه بزاف. المهم ملي جينا لقينا السيد عوض فاش يزرع السواري من عندي من الطبق السفلي، عاد يبدا في البناء عنده من الطبق العلوي، لانه هي تتسمى سكنه مشتركه. هو في الفوق هو تيتسمى هو في الفوق في الطبق العلوي، انا في الطبق السفلي، على ما بحال سكنه وحده، انما راه كل هو بملكيته وانا بملكيتي. ناض ما هدم ما هز التراب ما دار حتى شي حاجه. خلطوا بناء عشوائي من سواري دارهم من عندهم من الفوق، زوليمات ضالات الحجاب، قلت بقى فوق تبقى بناء. لقيت ملي جيت لقيت هذاك الشيء، داك المشكل اللي واقع، اللي نضر لقيت داك الشيء اللي واقع. اسمح لي يا فوزي. ملي تنشوفوا هذاك الشيء لقينا السقوفه كلها ما تيلكرش، زلقوا السقوفه ما تيلكرش، الجدران ديال الدار تلتحوا كلها بدات تتزعزع، يعني ولا المنزل ديالنا مهدد بهذا المفاجئ في اي لحظه، ولا مهدد بالهدم، بالهدم هكاك مفاجئ. ولات ما خليت فين مشيت للملحقه ديالتنا، جراو عليا القيد الولد من سنه 2017 الى يومنا هذا. كل ساعه وقت ما تبدل القيد اللي تبدل ولا دروكا حاليا دروكا قايده، حتى هي جرات عليا قالت لي انا ما عندي ما ندير لك، ما اسميتو انا ما حضرت لكم، انا عاد تطمن هنا وقع شي داكشي غامض ما يتفهمليكش، داكشي ما يتفهملكش. عدة انا شكايات، عدة اوراق، عدة التزام، داروا معايا التزام بالهدم ما هدموش، ولات شويه انا ردوا على الترميم، ولا المنزل ما بالوراق واخا الوراق كل داك الشيء قلت لك شكوك غامضه، داك الشيء غامض ما يتفهمليكش. ولا المنزل باختصار ما هو للهدم ما هو للترميم، انما موضوع بالتدليس ما فهمتش انا داك الشيء. ولات حاليا هذه عامين ونص وانا تنجري، وليت دروكا فين ما مشيت باختصار، وليت فين ما مشيت تيجريو عليا. مشيت للولايه القسم التعمير والبيئه، جرات عليا الرئيسه ديالته كاع بطايطاي، مشيت للملحقه، هي عاد ليا ما تاجي جرات عليا القايده، قالت لك انا ما حضرت لكم، ترى استرجعوهم
سيدي الموظفين اللي داروا لك كثير اللي نصب عليك كثير اللي دار لك اللي ترك لك. لا اله الا الله محمد رسول الله. ثاني مشيت لمقاطعه المجلس، ثاني تا هما تيقول لك ما داروش، الملحقه اللي دارت، السلطه اللي دارت، المجلس تيقول لك السلطه اللي دارت، السلطه تقول لك المجلس اللي دار. وليت انا ما بين نارين، ولا اعرف وجه دركا ولا اعرف وجهه مصيري، وما عنديش فين نمشي. السيده تتبات عند الجيران، هما الجيران دابا نهيت لك اليوم، هما بواحد ملي كملها وجملها ناد اخر في المطاف خرج الشرجم قلت له خلع. هو راجل رواسي ممجوج مالو، تيدخلوا عنده الرواسيات كلشي تيدخل عنده، ما كاين غير ما. المهم باختصار بالراس، السيده تتبات قالت لك ما يمكنش لها هي تبات معايا هنايا، انا تنبات عندك كيف تشوفها مصاب بمرض الداء السكري، الانسولين تنضرب العاديه وتنضرب ديك السريعه والعاديه المخوضه، ثاني الدواء ديال القلب كندوز عند البارود الله يجازيه بخير، راه داير معايا مزيان، تندوز عنده الدواء كاين. راه دابا نوريك الادويه، عاد الدواء ثاني عند الفاني ديال السكر من غير اللي الشوكات واللي بارد تنضرب عاد ما كاين ما نقول لك. بسم الله. دابا المهم ولدي اللي تنطالب وهو الدار ديالتي ترجع كيف ما كانت في الاول، نعيش فيها في الامان والامان، في الامان والامان. فانا ما تنطلب حتى شي حاجه، انا ما كنطلب فلوس، ما تنطلب حتى حاجه، انما راه هي بحال تقول شي باطل طاحوا عليا، تلحوا عليا منهم هما ومن الجار ديالي، ولا كيف ما تيقول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ولا لا زال جبريل يوصوني على الجار حتى ظننت انه سيورث. وانا نشوف هذا الجار ديالي فين وصلني وفين ما كاين ما نقول لك. راه لا اله الا الله، قلت لك مريض، راه بعد النوبات تلقى تنترجم بهضره ولا اله الا الله. دابا المهم ولدي الله يرضي عليك اللي تنأكد عليه من هذا المنبر هذا، الله ينصر سيدنا والله ينصر الاسره العلويه، وراني مغربي ومواطن، انا ماشي حشره. شكون اللي يقدر يعيش بحال هاد الحكايه هادي اللي انا عايشها دروكا؟ شكون اللي بغا يقدر؟ شكون انا وليت بحال هاد الحشرات اللي تيخرجوا الحشرات، اللي تيخرجوا الحماية، تيخرجوا العقار. لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. وعاش الملك، عاش الملك، عاش الملك، عاش سيدنا محمد السادس نصره الله. الا كنت يشوف فيا ولا كنت ينظر يشوف انا مواطن ويشوف اش وقع فيا، وراجل طاعن في 60، عندي 60 سنه، وقلت حتى اخر لحظه وانت تشوف اش وقع ليا. بعد ما كنت راسته وليت رجلين من عندهم ومن عند الجار، وما خليت من تنمشيو تيجريو عليا وتيهنوني. كيف ما قلت لك تنمشي لقسم التعمير والبيئه تيجريو عليا وتيهنوني، حابسين عليا الحساسه من الولايه من الاول. تيقول لي الحساسه راه ما كاينش اللي بغا يجاوبك، راه ما كاينش اللي بغا يهضر معاك تحت كلها من الموظفين. قال لي بابا باش يهضروا معاه، يعني انا منين جيت واش انا منين؟ واش كيفاش انا دروكا ما عنديش حق يا ودي حنيني؟ واش ما عنديش حق كمواطن؟ وداري وخلاو لي هي الوالدين، وانت تشوف واش وقع فيا دروك. ما طلبت، ما رغبت، ما طلب فلوس، ما طلب تعطيني، ما طلبت حاجه. تنمشي ليه بمرضي اللي ما تقدر تبطل لك، ما كانش اللي يدخل عليا. نمشي بمرضي خطره نتغيب، خطره نقعد، خطره نديرو لا اله الا الله ونعوذ الله سبحانه وتعالى. حسبي الله ونعم الوكيل. هادشي اللي كاين دابا ولدي. المهم اللي تنأكد عليه وتنزيد تنأكد عليه، يجيو يشوفوا هاد المصيبه اللي داروا هما والجار ديالي، اللي انا وقعت شي بالغياب ديالي، يشوفوا اش بغا يديروا معايا، يشوفوا داري يقدوا عليا. انا ما بغيت فلوس، ما يعطوني، ما نعطيهم، انا ما تنطلبش، ما